اجواء ديال البريمير ليغ غا هو في الهوات. كنت جالس كنفكر شنو ندير لكم في ال reel الجاي، هو يوصلني واحد ال message. حسام، يلا نمشيو نتفرجوا في الاطلس. غير يلا، ماتش جديد، فرقه جديد. الاطلس عاوتاني، ماتش جديد، فرقه جديده، يلا بينا. كاين الشتا، كاين كلشي، كاين اي حاجه. ما وصلتش مع البداية ديال الماتش ولكن ماشي مشكل. قبل بعدا الاطلس كيستقبلوا شباب حمريه اللي جايين من مكناس في الجولة الثالثه، وكالعادة من القسم الممتاز ديال فاس مكناس. كما ديما في البداية اي فرقه كتبغي تشد عندها كره باش تحكم في ال rythme ديال الماتش كما بغات. الاطلس طبقات هذا الشيء والبيت الاول هواجه. شباب حمريه ما كيرجعوش اللور وكيجاوبوا عليهم بالبيت ديال التعادل. ما كيحبسوش هنا وكيكملوا على داكشي اللي بداوه، كيماركوا البيت الثاني ولكن بلا فائدة حيت الحكم حسبه hors-jeu. ال mi-temps الاولى سالات 1-1 زائد بيت ديال حمريه اللي تحسب hors-jeu، فبقاو تعادل. ال mi-temps الثانية كانت copier coller لل mi-temps الاولية. حيت نفس الاحداث وقعوا. الاطلس مع دخلات مركز البيت الثاني وشباب حمريه مرة اخرى كيتعادلوا. الماتش كيسالي بتعادل 2-2. الاطلس كتضيع عليها 3 points وشباب حمريه كتستافد نقطة. وان شاء الله نتلاقاو في ماتش جديد مع فرقه جديده. هذا ما كان بدري اللي كان معكم حسام، تهلاو.